السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير كامل على خير. اليوم راح ندير معكم الطمينه تاع زمان في ال simple، وراح نعطي لكم واحد السر باه تبقى الطمينه تاعكم طرية وما ديرش هذاك ليدام من فوق. تبعوا معنا طريقه التحضير وان شاء الله تعجبكم الوصفة. وانا هنا حطيت زوج كيسان سميد متوسط، حجم الكاس 220 مليلتر، نحطوه على نار قليله ونبداو نحركو فيه باه ما يتحرق لناش حتى يدي لنا هذاك اللون الذهبي. وكاين اللي يحمصوه بزاف تشوفه رايح لكحل، وكاين اللي يديرو clair على هذا. المهم نتوم كل واحد كيف يحمص السميد تاعو. وهنا حطيت كسرونه، حطيت عليها كاس زبدة ذايبه وكاس غير ربع عسيله، نحطهم على النار ونبدا نحرك فيهم. هنا باه ما تبانش هذيك العسيله وحدها والزبده وحدها، تسمى يكونوا كيف كيف. هذا هو السر باه تنجح لكم الوصفة وما تخرج لكمش هذاك اللذام هذاك من فوق.